لكم بشرى الإجابة والقبول من المولى بواسطة الرسول. دعا داعي الإناية فاستجابت وبادرت إلى الفضل الجزيل. لكم بشرى الإجابة والقبول بواسطة الرسول. نادي جاية فاستجبت إلى الفجر الجدير. وصلتم فاجتمعتم واتصلتم وكان الواقدين بكل سور. نزلتم في منازلنا فزادت بكم مرحبا شهر صيامي.
صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.
جعلنا الله وإياكم ممن نستوجب شفاعته ويرجو من الله رحمته ورافته. اللهم برحمة هذا النبي الكريم ولأصحاب السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسرنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وإنا متمسكين بسنته وطاعته وامت اللهم على حبه وجماعته. اللهم ارزقنا الموت جنة فإنه أول من يدخلها وانزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا مع شحور الخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين عنك ولا عنه قدر سنة. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء توبة ذنوبه وسترت بالعلم ومغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية إخوانا ما نملك أوطان الوصول إلى مثلها فلا تعرفهم ثواب هذه الليلة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور وفقنا لأمر صديق سنة وعلى ممر الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك الذاكرين ولنعمائك الشاكرين ولمالكك من الذاكرين وحين بطاعتك مشغولين وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتون ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا السالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا في يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة مريئة لا نذمو بعدها أبدا واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا وذوي الحقوق علينا ولمن أجرد الخير في هذه الليلة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات وقضي الحاجات وغفر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.